سلام سلام بيسب أبزلهم هو سلامكم يبزح لو ما أنتي سلا فيسبوك أنا زفلتهم ككافلكم يمتى أنا بفيسبوك زفلتو بزح قريب زلو يبر بصينات جن كع بزح سعر زجوركو أنا خاب قلل بزبالة ملك نواهم قبلوا يدلي هذه فيسبوك بزح سب فيسبوك مهانو بيتش أيمر فيسبوك وش انت يلا انت يمثل زبل بزح سب كحتى تير إينا أنا ونحتوجكو يا رخيبة سلزي تزرهو كوا خعنا بخندي تعال زرهو كوا ناخم كنقرأكم يدلي كاو تايديسي فلو بولني إلى فلتي كان بكم زخو فيديو كسرح بزح فيديو يسرح بايزوي كم فيديو يكون ناتي إيتا يكون ناتي فلور ما يتيو أي بلي لمتى ما أنا عندي قل لومي كبلي يتزاجي وش تأذني هو ما يتيو فلو بولني فلو كابلكمني تحزيو مسألة لو خطأ مسيلكم سلا فيسبوك مونيتايزيشن يو فيسبوك مونيتايزيشن نخت كون فيسبوك مونيتايزيشن مالت أكاونت خا أكتيف نخون ولا كا صراحة كجمر الكا مالت مونيتايزيشن مالت سلازي كاب مونيتايزيشن نخجمر انت يدلي هو بزبل نا عليه بقى بزح نقرنا لا خنيرة سلازي تا لفلتا نعم كنا نقولكم إياه مجمريا فيسبوك نايو على حقتات اللو كم حقتات حدا بحدا بستيب غيرك نقولكم إياه بارتي وان إلى كنقولكم إياه مجمريا جن زي فوتيوم يوتيوب زي فوت إنه فيسبوك زي فوتيوم نقدر نتعلم مسيلكم مجمريا فيسبوك كم تلها فيسبوك ديسيبلين يدلي كا ديسيبلين يدلي كاب ديسيبلين ጥላቻ ንግግር አይደሊ ሓደ በሉ እዚ ጥላቻ ንግግር ከዓመ በብሄር በዘርኢ በጾታ በሃይማኖት እዚኦም ፈጽሙ አይደለም ካውን ብራ ጾታ በኩን ናይ ጾታ ጥቃት ዝመሰሉ በአካል ጉዳት መቅላድ ከምታት ዝበሉ ፈጽሙ አይፈቅዲ ማለት እዩ መን ዩቲዩብ ነው ፌስቡክ ስለዚህ ፌስቡክ ኮም ዛይንታት حقتات اللواء نزيهم كعا كنت كأقولهم على إله يأمن بخلاء درجة قلت زي يكونوا مسلتات كمان أسكك زخدة قلت زي يكونوا مسلتات مالت بك الله حكى قلت زي يكونوا مسلتات ناب محبر سبكة زي مقرب السون يوتيوب فيسبوك أي فقدي مالتيو سلازي أو كل سبب نخبأ صاحب فيديوهاتكم تصحينا خون ناي فيديوكم سريعت يدلو بيتسب كم تزولكم زلو خيو كاله بصالصاي درجة زلو ميس انفورميشن ويكعا استصحاحات زيغا زينا فيك زخونه انفورميشن فيسبوك بچراش زيد اليومنا زي قبلهم نغرات يوم مالتي كما او نزاكل بزحاس نغرات نوع علخا فاليو نموصا إلكا تصححاتو نغرات حسكا تمصيخا እና ፌስቡክ እዚ አይ ፈቅድን ናፍቶ ትደልዮ ናይ ሞኔታይዜሽን ደረጃውን አይብጽሕካይ ማለት እዩ ስለዚህ ካብ ዝተሰሓቱ ኢንፎርሜሽን ክንቁጠበለና ማለት እዩ ካው ካብ ተደጋጋሚ ባዕሉ ከምዚ ዓይነት ነገር ናፈጸምካ እንድሕር ረኺብካ ኮይኑ ባዕሉ አግባብ ዘይብሉ ብዝብል ጠጠው ይብልካ ማለት እዩ كاو بيتسب رابع درجة كوبرايت يو كوبرايت مالت نبزحات سبات جرازاتهم ولا كاتو خنا رايت مانج بقى قد تاوز خنا نايب على الحاز يكونوا فيديوهات أمتي خان دحر تلطف كوينها نمونتايزشكا بقع أي جبركاي مالتيو سلازي نايب على الحاز خونو صراحتي كتسرح لك اوريجينال كونتنت مالتيو اوريجينال كونتنت مالت فصومنا على حسب هونو صراحتي كتسرح لك يبل مالتيو كاو بيتسب بحمشاي درجة عدلاي زي يكونوا ملئختات تكست مالتيو عدلاي زي يكونوا تكست اي كان كاع ملئختات سبام كما نزاكل بزوحات ناي سوشيال ميديا تتكمتي عبزي لينك عندكم زي تنكفكم كم زي غيركم كترخوا تقولوا لهم زبل زي تخكل يكونن
ከይትጥቀሙ ንዝጥቀሙውን ከተባራትዑ አይብልኩም ስለዚ እዚ ይخلከል ማለት እዩ ስለዚ ከም ኣብነት ዝኣክል بخمزي سي زلينك زين دحر أتيخا بزلينك تزيخا بخمزي ختعوتيخا قال ملا زبلو سو تفكر يكون يوتيوب تي فيسبوكون بحكم مثلا أي حق زي مالتيو سلازي زم أنا زخولهم أنا عازفلتهم أزيهم زنقرأكم زلوا يوم كله فيسبوك ميديا كل زين دحر حاليخا كتنقوم كابزلك كومنت كتبت له كم رأسي زنقرأكم زلوا حجي كومنت كتبت له نتصور ما نمزي قد صوري حساب كون الله بدبلوماسي بحسب زبلة ستر عسك كون الله أمبر بحسب ده زي أمن عليهم ماركت بس كم تسمع هو ستيب باي ستيب أنا خمتي رد أخوهم بمغص على اتن وانا زبلن اتن كومنت اتخففت تقبعونا مونيتايزيشن حقتات سيت اب ستيب باي ستيب بزخولو انا كريئكم كردؤكم ازي انا تزخولو سلازخونه صقم يولن بزخولو خا كنغركم مالتيو بمقصال هزي انا انتاي خلكم دلي وانا ناي فيسبوك حقتات مجمرا كن واغا نخيخفلوها كتنقوم زغبأك نغرات اتوم كنصب كنصب بلك كمتي زنغركم بزبلص خا كام بوينت نت بغيرك نغركم مجمريا سدخ تكون ايبلكان مانم سب امانم اف بي يكون امانم لاي سوشيال ميديا زراخايو اغباب زي بلو حساب كتب ايفقدي بقى ازي كومنت كتبت لهم بتنقاقي حناص اي رئيتهم دغافاي قدن دغافاي ون ايكونن قد دبلوماسياوي زخونه حساب تاليو تقارنو حساب تاليو بتي دبلوماسياوي زخون ملكع كتገልጽዎ ኣለኩም በር ስድነት ዝበሃል ቃል ክትቀሙ ይውልኩም ከም ኣብነ ዛክል ጸርፊ አይፈቅዲ እዚ ኣብ ልቦም ሓዝዎ በመወጻል ጸርፍ እንዳዘ ይፍቅድ ከይኑ ደአመ እዩ ካልእ ከዓ ተወሳኺ ዓመ ኣግባብ ዘይኮኑ ፖስት ዝበሃሉ ናይ ሓሸት ዜና አይደሊ ስለዚህ እዚውን ክትቀሉ ኣለኩም በመወጻል نأكل قداتنيا زقواشس نحلنا خاز قفف نجر سراح عيدلن كي تسرحو قفافي زخنا سراح مالتيو كاو اتاك بقى نمان نسبسب ناتقع ولا مكع ناغود اخايو ازيون عيفقدي كتقوملون عيبلكم سب نسب كتقعو عيفقدي كم حلنا متن اسون كمو دكع مالتيو تارغوليزم كم اسل زخنا مخاوخا زترعقه እዩ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ከም ዘሎ ደም ዝኾነ ነገር ደም ኣካላው ጥቃት ናብፃኻ ደም ስቃይ እዚኦም በጭራሽ አይፎቱይ ካብ ፌስቡክ ዓለም ባን ይገብር እዩ ካብ ናይ ፌስቡክ ዓለም ባን ስለ ዝገብር እዚውን ብደንቢ ክትሓስብሉ ክትርድእሉ ይግባእ ማለት እዩ ቤተሰብ كساب زحزي حابركم مساي سلصراحكم كاب لبي قنلي كل غزي لايك نا سبسكرايب غيركم مساي فلو كم تقولوا فلو غورلي فلو ندحر غيركم لي كعمه قال عبيتي ستيب باي ستيب زباي زوي ستيب 1 يو ستيب 2 كسر حالكم تخوينو ابزيو تصيد كرالني سلازي كانت زبلكم يو سسنايو